السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيشن جديدة وهنكمل diabetes mellitus، وهنتكلم في السيشن دي إن شاء الله عن ال investigation for a case of diabetes. المفروض إن أنا عندي investigations بعملها سواء كان for diagnosis عشان أشخص الحالة دي سكر ولا لأ، أو علشان أعمل monitoring وfollow up وأتابع الحالة دي الكنترول بتاعها كويس وأنا مش كويس. أول حاجة وأهم حاجة والأساس في التشخيص بتاع حالة سكر إن أنا بشخص عن طريق تحليل سكر الدم. تحليل سكر الدم فيه منه fasting blood sugar وفيه post prandial blood sugar، وأهم من إن أنا أعرف الليفلز أعرف البارامترز أو البريكوشنز اللي المفروض تحصل عشان أعتمد على نتيجة التحليل. بمعنى إيه؟ بمعنى كلمة fasting blood sugar إنه على الأقل صايم 8 ساعات، على الأقل صايم 8 ساعات. وكلمة صايم إنه ما خدش أي حاجة غير المية، مية بس. وحضرتك كانت بالجامد على العيان إن مفيش عصاير، مفيش شاي، مفيش قهوة، مفيش أي مشروبات كافيين، مفيش، يعني هو في ناس بتعتبر إن المشروبات مش تبع الصيام بتاع التحاليل ده، فنأكد عليهم إن أي حاجة غير المية not allowed. تمام؟ يبقى أنا في الفاستنج بلاد شوجر بيبقى عندي صايم على الأقل 8 ساعات، صايم عن كل حاجة ما عدا المية. أما البوست برانديال بلاد شوجر، لو لقيت حضرتك إن التحليل مكتوب بوست برانديال وسكيب، يعني أنا قصدي 2 hours بوست برانديال. و2 hours بوست برانديال مش أي بوست برانديال. يعني إيه؟ يعني حضرتك لو عايز تحط الفاستنج والبوست برانديال مع بعض في تحليل واحد، ده معناه ان ده الفاستنج بتاعي وانا جاي صايم 8 ساعات، وتقدر في اي وقت من اليوم مش هتفرق، المهم ان انا صايم 8 ساعات وعملت الفاستنج وبعدين كلت، وبعد ما كلت بساعتين عملت البوست برانديال. يبقى انا لما احط لك الفاستنج والبوست برانديال في ورقه واحده معناهم ان انا عاملهم سبسيكونت ورا بعض على طول. عملت الفاستنج والعيان كل وبعدين حللت له بعديها بساعتين. لكن ما يعتمدش خالص ان انا صمت النهارده 8 ساعات ورحت وحللت ده الفاستنج بتاع النهارده، طب انا مكسل بقى اروح المعمل، اروح وبكره بقى ان شاء الله لما ابقى افطر ابقى اروح اعمل ال 2 اور بوست برانديال. ذاتس فاين، هيبقى برضه 2 اور بوست برانديال، بس ما احطهمش في ريبورت واحد. الفاستنج ده لوحده بقى و2 اور بوست برانديال لوحده. تمام؟ ليه؟ لان اكيد الميتابوليزم بتاعتي يوم بعد يوم بتختلف، واكيد الميتابوليزم بتاعتي هتختلف لان انا مش ضامن ان العيان ده كان صايم تاني يوم 8 ساعات وبعدين فطر. تمام؟ لكن في اليوم الاولاني اللي انا بقول عليه اللي هو انا كنت صايم 8 ساعات وبعدين فطرت وبعدين حللت بعديها بساعتين، يبقى انا كده حطيت الفاستنج والبوست برانديال الاثنين في ريبورت واحد. لكن ان انا اقول ان انا كلت وبعد ما كلت بعديها بساعتين حللت، ده 2 اور بوست برانديال، ذاتس فاين، بس ما احطوش مع الفاستنج في ريبورت واحد، لان انا ما اضمنش ان العيان ده كان صايم قد ايه قبل ما ياكل. كمان يستحسن ان انا اكل حاجه خفيفه، يعني ما اخدش حاجه فيها لبن كتير وبعد كده اقول ان انا هحلل 2 اور بوست برانديال. بما اننا هنا في مصر معظم الناس بتفطر يعني بعيد عن رمضان في اللي هو فول وطعميه والكلام ده، الكلام ده هيبقى تقيل قوي، علشان يرفع مستوى السكر في الدم هياخد وقت، وبالتالي اغلبيه التحاليل بتلاقي ان الفاستنج كان عالي شويه لو انا بتابع يعني عين سكر، و2 اور بوست برانديال معقول. يقول لك اذا كنت انا لما باكل السكر بتاعي ما بيعلاش، هو هيعلى بس محتاج وقت، لان الدايجيشن والابسوربشن للحاجه دي تقيله قوي على الانتستين، فبالتالي بتاخد وقت. فيستحسن ان انا بعد ما اخد من العينه بتاعه الفاستنج انبهه انه يفطر حاجه خفيفه، علشان ابقى انا عارف ان وقت الابسوربشن بتاعها والدايجيشن في الانتستين مش هياخد وقت وهيرفع مستوى السكر في الدم. يبقى دي اول بريكوشن. تاني حاجه، في نوع تاني من البوست برانديال بلاد شوجر اللي هو ال1 اور بوست برانديال، وده اللي انا قلت عليه ان ده المفروض المستوى الاعلى للسكر في الدم طبيعي. 1 اور بوست برانديال المفروض ان هو اعلى مستوى للسكر في الدم طبيعي، اللي هو ان انا اكلت وبعد الاكل بساعه حللت. تمام، تعالوا نقول الليفلز بقى. الفاستنج بلاد شوجر النورمال من 70 ل 100 مللي جرام بر ديسيلتر، لو حضرتك بتقيس بالملي مول هيبقى اقل من او يساوي 5.6 مللي مول بير لتر. واحب انبه تاني ان ده according to ADA اللي هي الامريكان دايابيتيك اسوسيشن. ليه بقول الكلام ده؟ لان انا لو ماشي تبع البارامترز او الجايد لاينز بتاعت WHO هتلاقي ان WHO حتى من 70 ل 110. ال10 دي هي اللي هتفرق، في ناس بتفرق معاهم كده،
لكن شوف انت حضرتك ماشي تبع ايه هي النظريه، ان انا ما اعملش فلكتويشن. يعني ايه؟ ان انا امشي تبع ده صح ولا تبع ده صح؟ اكيد الاثنين صح، بس هي النظريه ان حضرتك لو هتمشي تبع جايد لاينز معينه اكمل عليه، اشخص العيان واتابع العيان بنفس البارامترز، لكن ما اقعدش اعمل فلكتويشن بقى، اللي هو انا النهارده العيان جان لي 90، خلاص انت السكر بتاعك طبيعي according to ADA، بكره جاي سوري يعني مش هيجي لي بكره، الشهر الجاي جاي لي لقيته 109، لا انت برضه طبيعي بس according to WHO. لا مفيش حاجه اسمها كده، بدل انا بدات بجايد لاينز معينه هكمل بيها مع الحاله طول الوقت. تمام، نرجع تاني. يبقى انا بنبه بس ان الحاجات اللي انا كاتباها دي according to اخر جايد لاينز نزلت من ال ADA اللي هي الامريكان دايابيتيك اسوسيشن. الفاستنج بلاد شوجر زي ما اتفقنا الطبيعي بيبقى من 70 ل 100 مللي جرام بر ديسيليتر، لو انا بقيس بالملي مول بير لتر هيبقى اقل من او يساوي 5.6 ملي مول بير لتر. طب عشان اقول ان هو دايابيتيك يبقى اكتر من او يساوي، يعني من بدايه ال 126، ال 126 ده في الفاستنج دايابيتيك 126 مللي جرام بر ديسيليتر، او لو انا بقيس بالملي مول اكتر من او يساوي 7 ملي مول بير لتر. طب في جاب في النص، يعني ايه؟ يعني انت قلتي ان انا هنا لحد ال 100 طبيعي، اوكي، وانت قلتي من اول 126 انا دايابيتيك او عندي السكر، في النص انا داخل على سكر، اللي احنا بنسميها ايه اللي في النص ده، اللي في الجاب اللي في النص بنسميها بري دايابيتيك، اللي هي ما قبل السكر، اللي هو انا بدا يبقى عندي انتوليرنس، بدا جسمي قدرته على التعامل مع السكر في الدم مش طبيعيه، مش قادر يتحكم في مستوى السكر في الدم بالمعدلات الطبيعيه، بدا السكر يرتفع عن الطبيعي، ولكن لم يصل بعد الى مستوى السكر، ولكن هو بدأ في اختلال، في intolerance، ده بنسميه على حسب بقى، يعني أنا هنا بتكلم عن الفاستنج فهسميه ده impaired glucose أو fasting blood sugar، impaired fasting blood sugar، أو ممكن نسميه pre-diabetic case. يبقى تاني الفاستنج النورمال أولا يكون العيان صايم at least 8 ساعات، النورمال بتاعي بيبقى من 70 ل 100 مللي جرام بر ديسيليتر، لو انا بقيس بالملي مول يبقى اقل من او يساوي 5.6 مللي مول بر لتر. عشان اقول ان الحاله دي دايابيتيك يبقى لو انا بتكلم عن مللي جرام بر ديسيليتر اكتر من او يساوي 126 مللي جرام بر ديسيليتر، بالملي مول تبقى 7 مللي مول بر لتر. in between في النص ده بسميه impaired fasting glucose او البري دايابيتيك كيس، وده انذار من الجسم ان حضرتك تبدا تظبط الاكل وتبدا تظبط اللايف ستايل بتاعتك والا هدخل على سكر. تمام، نتكلم عن البوست برانديال زي ما اتفقنا، بدل انا ما حطيتش ارقام قبليها يبقى انا بعتبر ده 2 اور بوست برانديال، لكن لو انا عايز ال 1 اور بوست برانديال هكتب 1 اور بوست برانديال. ال 2 اور بوست برانديال الطبيعي انه يكون اقل من 140 مللي جرام بر ديسيليتر، لو انا بتكلم بالملي مول 7.8 مللي مول بر لتر. عشان اقول ان الحاله دايابيتيك يبقى اكتر من او يساوي 200 مللي جرام بر ديسيليتر، او بالملي مول 11.1 مللي مول بر لتر. برضه in between هيبقى بري دايابيتيك او impaired بوست برانديال، وده برضه انذار من الجسم. اما ال 1 اور بوست برانديال فممكن يوصل لحد 150، وده اعلى مستوى للسكر في الدم، الطبيعي ان هو ما يعلاش عن 150 مللي جرام بر ديسيليتر. يبقى ده اول نوع من الانفستيجيشنز اللي انا ممكن اعملها لحالة السكر، اللي هي سواء كان فور دايجنوز عشان اشخص او فور مونيتورنج اللي هو الفاستنج اند بوست برانديال بلاد جلوكوز. تعالوا نتكلم عن الانفستيجيشن الثانيه اللي هي الاورال جلوكوز توليرانس تيست. تاني انفستيجيشن في الانفستيجيشنز فور دايابيتس سواء كان فور دايجنوزس او فور مونيتورنج هو الاورال جلوكوز توليرانس تيست. اورال جلوكوز توليرانس تيست من التست اللي العيان ما بيرتاحلهاش. ليه؟ لان ده بيلزم العيان انه يفضل عندنا سواء في العياده او في المعمل على الاقل 2.5 ساعة. ده طبعا بيبقى وقت كبير قوي ان العيان يفضل موجود فيه. ده غير ان حضرتك كل نص ساعه بتاخد منه عينه دم وعينه يورين، فدي بتبقى حاجه annoying للعيان ما بيحبهاش. وبالتالي الاورال جلوكوز توليرانس تيست مش حاجه روتين مش حاجه
احنا بنلجأ ان احنا نعملها في اي وقت. بمعنى ايه؟ بمعنى ان في حالات معينه هي اللي احنا بنلجأ فيها للاورال جلوكوز تولرانس تيست. ايه الحالات دي؟ لو احنا شاكين ان العيان سكر بس احنا لما حللنا له الفاستنج والبوست برانديال وعدناه كذا مره بيطلع طبيعي، ومع ذلك العيان ده عنده السيمبتومز، بيشتكي من بوليوريا وبوليدبسيا وبوليفيجيا انديزايرد ويت لوس، بس انا كل ما احلله السكر الاقيه في النورمال ليفلز، انا شاكك، هضطر ان اعمل ده. عيانه بريجننت وانا عايز اتاكد اذا كان عندها سكر ولا لا، يستحسن في حالات الجستيشنال دايابيتس اللي هي الدايابيتس وذ بريجننسي ان انا هعمل او اشخص بالاورال جلوكوز تولرانس تيست ان العيان مديني جلوكوزوريا مثلا اللي هو فيه جلوكوز في اليورين بس ما عندوش اي حاجه ثانيه، فانا محتاجه اتاكد الجلوكوز في اليورين ده جاي منين. ان العيان هو عايز يطمن ان فور شور ما فيش سكر. ايه ده، هو انا ممكن لما احلل السكر اللي انت لسه قايله عليه اللي هو الفاستنج والبوست برانديال نوت شور؟ ممكن يكون نوت شور في حاجتين. لو العيان ده سيمتوماتيك ومع ذلك الليفلز نورمال، في عيانين بيبقوا عندهم نوع من الانكزايتي، هو خايف ان الدكتور يقول له حضرتك عندك سكر، فيعمل ايه؟ قبل ما يجي للدكتور ما ياكلش اليومين 3 اللي قبلهم، هو نفسيا بيبقى تعبان وعارف ان هو ممكن يروح الدكتور يقول له انت عندك سكر، فاليومين ال3 اللي قبل ما يروح للدكتور ما بياكلش تقريبا، فلما تيجي حضرتك تحلله هتلاقي ان الليفلز نورمال، بس هو في الحقيقه ده مش الطبيعي بتاعه، هو علشان بقاله يومين 3 خايف وما بياكلش. ففي الحاله دي التحليل بتاع الفاستنج والبوست برانديال هنا خادع، مش هيديلك الليفلز الطبيعيه اللي المفروض تديها لك. ساعات لو انا عندي بوزيتيف فاميلي هيستوري قوي ان باباه ومامته واخواته كلهم عندهم سكر وهو الوحيد اللي ما عندوش سكر، انا عايز اتاكد ان هو الوحيد اللي ما عندوش سكر، علشان اللايف ستايل موديفيكيشن هتفرق معاه قوي لو انا لحقته من بدري. وده مهم قوي على فكره، تشخيص مرض السكر من بدري من الحاجات المهمه جدا عشان الحقه قبل الكومبليكيشن. مريض السكر لما يكون مظبط نسبه السكر في الدم هو مش مريض ولا حاجه، مريض السكر كل مرضه في ارتفاع نسبه السكر في الدم، لكن لو انا قادر بالدايت باللايف ستايل موديفيكيشن ايفن لو انا لجأت في التريتمنت ان انا اظبط نسبه السكر في الدم من بدري قوي، ده هيمنع كومبليكيشنز كتير جدا انها تحصل. تمام، فمهم جدا التشخيص البدري والكنترول البدري لمريض السكر. فبالتالي انا بلجأ للاورال جلوكوز تولرانس تيست في حالات معينه، مش في الطبيعي ان انا بعمله كروتين انفستيجيشن فور دايابيتس. زي ايه الحالات المعينه؟ زي ما اتفقنا، لو العيان ده سيمتوماتيك عند السيمتومز اوف دايابيتس ومع ذلك الفاستنج والبوست برانديال مديني نورمال، لو العيان ده عنده سيفير بوزيتيف فاميلي هيستوري، لو العيان ده عنده جلوكوزوريا ومع ذلك برضه عنده نورمال ليفلز، لو العيان ده واقع في الزون بتاع البري دايابيتيك، هو برضه ممكن يكون خايف فمظبط اكله، فلما جه وقع في البري دايابيتيك ليفل ومع ذلك هو دايابيتيك، هو مش بري دايابيتيك. فمعظم الناس البري دايابيتيك عشان تو بي شور انه بري دايابيتيك جاست impaired جاست intolerance ولسه ما دخلش في مرحله الدايابيتس، محتاج ان انا اعمل له اورال جلوكوز تولرانس. واتفقنا ان في حالات الجستيشنال دايابيتس يفضل ان انا اشخص بالاورال جلوكوز تولرانس. تمام، اعمل الاورال جلوكوز تولرانس تيست ازاي؟ برضه بخلي العيان يصوم على الاقل 8 ساعات ويستحسن 12 ساعه. يبقى عشان مش بقول لك هي بدايتها كده، هو العيان فعلا بيتعب معانا شويه في الاورال جلوكوز تولرانس، بس ده لمصلحته مش لمصلحتنا. اول حاجه انه يكون صايم على الاقل 8 ساعات الى 12 ساعه، يفضل انه يكون 12 ساعه، وزي الصيام بتاع الفاستنج بالظبط، ممنوع اي اكل واي مشروبات غير الميه. لما هيجي لحضرتك هتسحب منه عينه الفاستنج عادي، دم ويورين، وبعد كده هتخليه يفطر عادي بقى؟ لا، هنا ما بنخليهوش يفطر عادي، هنا احنا عايزين نديله سيمبل شوجر. انا عايز الحق الابسوربشن بسرعه، مش عايز ادي اي فرصه ان يكون هو واكل اكل زي ما قلنا تقيل فلسه هياخد وقت في الدايجيشن اند ابسوربشن، او ان هو يكون عنده مشكله في الدايجستيف انزيمز، هو ده اللي يلخبط لي التحليل، يكون عنده مشكله في الانتستين اصلا، عنده نزله معويه، عنده ديفكت في الانزيمز، عنده مال ابسوربشن، وات ايفر هو عنده ايه، وده اللي يلخبط لي التحليل. فانا هديله السامبل. يعني ايه هديله السامبل؟ هديله جلوكوز، هديله جلوكوز از جلوكوز، بحيث ان انا ضامن ان هو يبقى ماكسيمالي ابسوربد بعد ساعه. اديله الجلوكوز ازاي؟
يفضل ان هي بتبقى حاجه عامله زي البيبسي كده او الكوكاكولا، ازايز كده بتبقى غامقه اسمها ديكستروز. الديكستروز هو الاسم الكيميائي للجلوكوز، اسمه ديكستروز. فالديكستروز هو ده بيبقى علبه عامله زي البيبسي كده، بندي المريض العلبه اللي هي الازازه يشربها بسرعه، يشربها في ظرف مثلا 10 دقائق ربع ساعه، تمام، ورا بعضها. هي بتبقى مسكره شويه فممكن تخلي يجيله نوزيا، فمش شرط ان تقول له اشربها مره واحده، اشربها مره واحده انت كده ممكن تخليه يجيله نوزيا ويعمل فوميتنج. فيفضل ان هو يعني ياخدها على حوالي 10 دقائق ربع ساعه، مش مشكله، تمام. في ناس بتعمل حل تاني. ايه الحل التاني ده؟ قال لك انا هدي جرام، المفروض في الاورال جلوكوز توليرانس ان انا بدي جرام لكل كيلو جرام بودي ويت. فلو فرضنا مثلا ان انا وزني 60 يبقى انا المفروض اخد 60 جرام، وزني 70 يبقى المفروض اخد 70 جرام، وزني 80 يبقى المفروض اخد 80 جرام. في ناس بتحطها بقى ان انا هحط معلقه السكر على كوبايه ميه وادوب على حسب بقى عدد الجرامات. هو ده حل اللي هو ايه الالترناتيف، مش الاساسي. الاساسي ان انا اديله الديكستروز. ليه بقى؟ ليه بقول الاساسي ان انا اديله الديكستروز؟ لو حضرتك فاكر من الكيمستري، السكر اللي هو السكر العادي التيبل شوجر بتاعنا ده مش جلوكوز، ده سكروز. يعني ايه؟ يعني جلوكوز بلس فركتوز. فده محتاج انزيم في الدايجيشن موجود في الانتستينال وول اسمه سكريز. لو انا عندي ديفكت في السكريز يبقى انا كده ببوظ التحليل. لكن احنا بنلجأ للحل ده لو انا مش افيلبل عندي الديكستروز. برضه الديكستروز بدي منه جرام لكل كيلو جرام بودي ويت، وبما ان الافريج بيبقى في الطبيعي بين ال 60 وال 80، فاحنا قلنا تقريبا هنديله 70 جرام. يبقى 70 دي مش رقم ثابت، 70 دي على اساس ان انا معتبر ان العيان اللي قصادي ده افريج. لكن فرضنا ان العيان اللي داخل حضرتك 120 كيلو تديله 70 جرام يعمل له ايه؟ مش هيرفع السكر طبعا. فانا محتاج ان انا اديله في الحاله دي اراوند من 100 ل 120 جرام. لو انا حتى مش عايزه ادي 120 جرام اصل هم فيري هاي دوز وممكن يعملوا نوزيا جامده، خليها على الاقل 100. لكن 70 مش هتعمل حاجه. الصح ان انا ادي جرام لكل كيلو جرام بودي ويت. يعني بنكتب 70 دي على ان هي الافريج ويت، بيبقى من 60 ل 80. لكن لو انا حسيت ان الويت اللي داخل لي عالي قوي المفروض اعلي الجرعه. برضه لو حضرتك حسيت ان الويت اللي داخل لك قليل قوي المفروض برضه تقلل الجرعه. يبقى تاني هصوم العيان من 8 ل 12 ساعه، هديله جرام لكل كيلو جرام بودي ويت من الديكستروز. الحل التاني ان انا احط السكر في كوبايه ميه، وقلنا ده مش حل صح قوي لان ده مش جلوكوز ده سكروز. وبعدين سوري، هسحب عينه الدم وعينه يورين كل نص ساعه. مش بقول لك انا بتعب العيان قوي معايا في التوليرانس تيست ده، اسحب منه عينه دم وعينه يورين كل نص ساعه. واعمل ايه؟ اعمل بلوتنج. يعني ايه اعمل بلوتنج؟ يعني هعمل رسم بياني. الاكس اكسس بيبقى عليه التايم، دي نص ساعه، ساعه، ساعه ونص، ساعتين، ساعتين ونص، 3 ساعات، ودي الزيرو ده اللي هو الفاستنج اللي جاي فيه. وده الليفل بتاع البلاد جلوكوز بالملي جرام بير دي سي. وبعمل جدول تحتيه لليورين سامبلز. طبيعي ان انا الاقي ايه؟ الطبيعي ان انا الاقي الفاستنج من 70 ل 110، والاقي ان اعلى مستوى للسكر في الدم البيك بتاعتي زي ما اتفقنا عند ال1 اور، وبعد كده بيبدا السكر ينزل للطبيعي التاني بتاع الفاستنج. يبقى ده النورمال كيرف، الازرق ده هو النورمال كيرف. ان انا الفاستنج ليفل بتاعي بيبقى من ال 70 ل 110 according to WHO، او من ال 70 ل 100 according to EDA. الماكسيمم بتاعي بيبقى عند 1 اور، هي البيك بتاعتي ما تعديش 150، وببدا ارجع للطبيعي بعد 2 اورز بنزل تحت ال 140. تمام؟ البيك زي ما اتفقنا عند ال 1 اور، اللي قبليها ده بسميه ascending limb. ascending يعني ايه؟ يعني طالع. واللي بعديه ده اسمه ايه؟ اسمه descending limb. يعني ايه descending؟ يعني نازل. الاسcending limb ده ليه؟ لان انا بدا الجلوكوز يحصل له absorption. يبقى البيك عند 1 اور، قبليها في ascending limb. ايه اللي طلعه؟ due to glucose absorption. طب ايه اللي نزله؟ عشان بدا يحصل insulin secretion. يبقى الاسcending limb is due to glucose absorption، لكن descending limb is due to insulin secretion. ده normal glucose tolerance curve.
في نفس الوقت المفروض ان كل عينات اليورين ما فيهاش جلوكوز، no glucose. يبقى ايه هي الكاركترستكس اوف نورمال اورال جلوكوز توليرانس كيرف؟ الفاستنج بتاعي في النورمال ليفلز من 70 ل 100. 1 اور بوست برانديال از ذا بيك وده ما بيعديش 150. 2 اور بوست برانديال از less than 140 وبعد كده returning to the normal fasting levels. قبل البيك في ascending limb due to glucose absorption، بعد البيك في descending limb due to insulin secretion. بعيد عن ده بلاقي ان اليورين there is no glucose in urine, no glucose. يبقى دي characters of normal oral glucose tolerance test. لو هو diabetic هلاقي ايه؟ هلاقي الفاستنج اعلى من الايه؟ ال 126 وهلاقي البيك بتاعت ال 1 اور دي اعلى من ال 200 وال 2 اور مش راضي ينزل للفاستنج ليفلز، هيفضل عالي فتره طويله. يبقى الليفلز بتاعتي عاليه وان انا مش راضي انزل للطبيعي تاني، ده كاركتر ان انا دايابيتك. واكيد هلاقي عينه او اكتر في اليورين اول ما هكون عديت في البلاد الرينال ثريشولد هيبدا ينزل في اليورين جلوكوز وهيبقى في عينه او اكتر فيهم جلوكوز. يبقى احنا اتكلمنا في السيشن دي عن الفاستنج اند بوست برانديال بلاد جلوكوز ليفلز، الاورال جلوكوز توليرانس تيست. السيشن الجايه ان شاء الله هنكمل الابنورماليتيز بتاعت الاورال جلوكوز توليرانس تيست والاذر انفستيجيشنز فور دايابيتس. اشوفكم على خير ان شاء الله.